اليوم فاش كنت ناعس جاني جاكو على صفه بنادم وقال لي تشهيت تراقد بغيت ناكل، وملي فقت في الصباح قلت ما نخليهالوش في خاطرو وغنديه ياكل احسن تراقد اللي كاينين في الرباط مدينه قديمه. وهاد لي مومون صغار تيبقاو ليه كدي سوفونير يعقل عليهم طول حياته، وكديما عاقل على السيرفيس ديالو فوق ما يبغي ياكل يهبط ليا الناظر. المعطي كانت هذه هي اخر ساعه عنده معايا حيت غيمشي عند مولاتو وغيبدا حياه جديده. مولاتو كانت متردده بزاف حيت بيغوكي كبير وعليه مسؤوليه، ولكن في الاخر اقتنعت وعجبها. الحاجه الوحيده اللي تعني منها الكليان ديالي هو ديما الروطار، متحمسه فوقاش وصلها ان شاء الله في راسك. قال ميسي صافي.